السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي وأخواتي، أهلا بكم في قناتي فسر حلمك مع علا. أتمنى أن تكونوا بخير دائما يا رب العالمين. النهاردة تفسيرنا عن رؤية الشجار مع الأم في المنام. بالنسبة الرجل إذا رأى أنه بيتشاجر مع أمه في المنام، هذا الرجل سيتعرض لخسائر مادية أو معنوية. إذا رأى إنه بيتشاجر مع أمه ثم يقوم بمصالحتها في المنام، يعني انتهاء المشاكل التي كانت تواجهه وزوال أحزانه جميعا. طبعا الصلح في المنام عبارة عن الخير. فرؤية البنت العزباء إنها تتشاجر مع أمها في المنام بتشير الرؤية على عدم قدرتها على النجاح في أهدافها الدراسية أو العملية. بتشير الرؤية إنها بتتعرض لأزمات أو محن في حياتها. والرؤية بتعني أيضا لها وجود شخص يقوم بخداعها. وإذا رأت السيدة المتزوجة هذا المنام بتشير هذه، يعني إنها بتقوم ببعض تصرفات هذه السيدة بتغضب أمها في الواقع، وعندها مشاكل زوجية. والرؤية بالنسبة للمرأة الحامل بتشير إنها تتعرض من متاعب أثناء الحمل وأثناء الولادة أيضا، وإشارة إلى الضغط النفسي أو التوتر اللي هي بتشعر بها بسبب خوفها على نفسها وعلى الجنين أو على الولادة، فهي عندها قلق شديد. رؤية السيدة المطلقة أو الأرملة بهذا المنام، هذه السيدة بتعاني في الواقع من اضطرابات نفسية، وعندها قلق شديد بالمستقبل. والرؤية بتعني انها بتمر بأزمات ومحن وأزمات مادية. وإذا رأت انها بعد الشجار تم الصلح مع أمها في المنام، يعني انتهاء هذه المشاكل جميعا، يعني الأفضل الآتي إليها في الأيام القادمة، وحدوث تغيرات إيجابية بإذن الله. يعني سوف تعوض عن ما سبق في الماضي. أحبابي وأخواتي، أتمنى أن يكون التفسير قد أفادكم. لو مش مشترك في القناة من فضلك اشترك، فعل زر الجرس، اختار الكل، والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.